ولك 20 سنة أنا أنتظر هاي اللحظة، 20 سنة وما راح أروح، راح أخذها وياي. ليش ما تشتكين عليه؟ ما عندي شيء يثبت إنه هي بنتي. هو خالد رافض تحكين بالموضوع. قلت له شلون عرفت اسم طليقي خالد؟ هاي جابك هنا، عم قول لي امل مسوي مصيبة جديدة. اختك عندها علاقة بواحد. لك انت عبالك اذا تحكي على عرضي فلوسك راح تحميك؟ وراح اعوفك لو اخر يوم بعمري. ايش سويت؟ اجيني ايش صار؟ لا شلون ما راح نخلص من هذا الكابوس؟ مجرد وحدة حشرية تتدخلين وتخربين كل شيء. امان، اليوم احرق البيت على راسك. كل شيء تغير، طلع السجن أرحم من هاي الحياة. زهرة عمري على MBC العراق، رمضان يجمعنا.